الصحة، هي حرة شنية تلبس وهو حر شنية يلبس. وحسبي الله ونعم الوكيل في اللي حكى في ظهري، وحسبي الله ونعم الوكيل في حكى في ناصر، وحسبي الله ونعم الوكيل اللي حكى فيها هي. زاد هي بنيه وليه، خليها تو مسكينه واكله روحها هي. انا عارفه البنية كي تبدا المراة بصفة عامة كي تصير لها مشكلة تشعل من الاول، بعد كي نجي نحكي معاها في الرسائل تو تطلع تطلب السماح، خاطر هي مش فاهمه شيء، هي مش فاهمه ناصر السرتي ومش فاهمتني انا، والتوانسه اللي معاها مش فاهمين شيء. اما انا ديما نحاول ما نطلعش فيه الترند التونسي، تعرفوا الاذاعات التونسية والتلفز وكالشكشوكات، فهمتها التلفزة فهمتها انا، التلفزة فهمتها وعرفت مشاكلها وعرفت حكايتها والله، والمشاهير عرفت عركهم. فحتى ميكس لما يعمل مشكلة مع شخص نبعد، انا نبعد ونخليه يقول صلي على النبي، وقول صلي على النبي وابعد ابعد. فعيش اختي يا عزه، والله عيش اختي، يعني نقولها لك عيش وخيتي، عيش وخيتي. كنت حابة تطلعي مش عارفه انا، ما شاء الله عليك انت ما تسحقش ترند. كان حابة تعملي ترند تحفون هكا مزيان نعطيك astuce، خاطر ما شاء الله انا راهو كي نحب نطلع ترند تو نمشي للكوجينه نعمل لك طرف كيك، تو بثك والله عملي لك كيك، تو ولي live نتاعك ندخل مع guest يولي 100,000. اما بالعرك مش حلو، مش حلو لا في وجهك، انت طفله ما شاء الله عليك، ممثلة ب carrière ك بخدمتك، موديل في شانيل، مش حلو بالعرك والله، مش حلو ليك انت كي تمشي نهار اخر لهادي زعيم ولا تمشي الاذاعة، انت تعاركت مع التيك توك ضحى هذيك تعمل في التيك توك، انت قمة وين انسانه فاشلة وتيك توك وحكايات فارغة. فخلي قيمتك فوق وخليك بنيه وبعزك وبهيبتك والله. فانا ما نحبش البنية اللي توصل انك juste نتاكيو بعضنا، juste نسبوا بعضنا بس باش هاني وليت نحكي تونسي باش تفهموني تونسي، OK؟ juste نسبوا بعضنا، juste نتاكيو بعضنا. الترند التونسي، التيك توك التونسي، شكون تيك توك التونسي؟ ضحى، تسب ضحى، تطلع ورا ضحى باش تاخذ الترند التونسي. قسما بالله وليت ما عادش نحكي تونسي باش نبعد منه الترند التونسي، انا هكا وليت نبعد منه. اما تجي تحكي عليا انا وتقول ضحى ما تمثلش المراة التونسية، راهو والله راهو قسما بالله نهبط لتونس ونعمل فيديو، والله والله التوانسة الكل يشوفوه. رد بالك تقول ضحى ما تمثلش المراة التونسية، رد بالك تقولها. انت تمثل المراة التونسية وانا نمثل المراة التونسية، الحمد لله يا ربي. الناس الكل تشهد على ضحى كي تطلع في التيك توك، لا عمري سبيت حد، لا عمري قللت من قيمة حد، كل واحد حر في روحه، كل واحد يختار. ربي خلقنا مش سواسية، خلق لي لونه اسمر، خلق لي لونه ابيض، خلق لي لونه. نحترموا بعضنا في البرنامج هذا. اختي دخلت جديدة في البرنامج، احترمني نحترمك. عندك كلام تحب تقوله قوله في برامج اخرين. لحد الان ما زلت نحكي خاطرها انسانه غالية وعزيزه وبنت بلادي، ما نعرفهاش انا، اما خاطرها بنت بلادي ما نشمتش العديان وما نشمتش الناس اللي في بلاد اخرين فينا. فمالك الا بنت بلادي، ومالك الا تاج في الراس، ومالك الا تونسية، والتونسيات راهم احرار، OK؟ تونسيات راهم غالين ورانا مش رخاص. عمرها ما كانت تونسية عندها عرق تونسي وتونس العلم الأحمر هذاك رافعينه في بلادنا، عمرها ما كانت تونسية رخيصة، OK؟ فعايش أختي وربي يهديك، نقول لك كان ربي يهديك ومسامحتك على اللي قلته فيا اليوم، مسامحتك وكهو والله. سامحني كان قلت لك كلمة توجعك، أما وراس أمي الغالية لعمري وصلتك بمضرة. قلت ال guest هذاك، ال guest اللي طلعته مع ناصر السلطي، قلت له يعطيك الصحة كي طلعت، قلت له برافو يا كي طلعت، يعطيك الصحة. أحسن شيء إنك ما سبيتش، إنك ما طلعت سبيت البنت، مالها إلا بنت. فيا جماعة في التعليقات اللي عندي واللي عندها نحاولوا نصلحوا بيني وبينها هي وبين ناصر السلطي. أنا باش نحاول نصلح بيناتهم، عادي هي حكاية توا، أما أنا هي اللي باش تكون السبب باش نصلحوا ناصر وعزة. هي ماهيش فاهمة ناصر وناصر مش فاهمها، اثنين عندهم اختلاف في شوفوا انا باش نحكي على عبسي. عبسي اول ما طلعت انا وياه عندنا اختلاف في اللهجات، اكثر اثنين guest نتاعهم محبوب. هو انا نحكي له كلمة تضحك وهو يستغرب منها، وهو يحكي لي كلمة انا استغرب منها، عيب عندي في الاردن وهو عيب عنده في الاردن، عيب عندي في تونس. لكن ال guest كان محلاه لان تقبلنا بعض، هو تقبل ضحى وانا تقبلت وتقبلنا بعض، يعني و guest كان محلاه، ما فماش انسان اختلف في ال guest هذايا، ال guest اللي هو ضحى وعبسي. وهلا من زوز نعترفوا اللي هو من احسن ال guest ات. فانا عزه نحترمها ويعطيها الصحة، وهي غالطه فاهمه ضحى بالغلط، ونقولها اختي ايش نحكيو في المساجات، ما تخليوش الناس تشمت فينا، وما تخليش، خليك عزه اللي معروفة مثلت وعملت. تخليش عركتك مع ضحى الفاشلة في التيك توك مالها الا لايفوات. انت راك ممثلة ومشهوره وعندك carrière كبير، تطلعش في التلفز تحكي على عملت عركة مع tiktokeuse. مالي الا tiktokeuse يا بنتي، مالي الا انسانه فاشله. انت راك انسانه كبيره، تعملش عركة مع انسانه فاشله. فنحكيو في الرسائل ونفضوا مواضيعنا. وراك غالية وراك بنت بلادي وراك تونسية، تشرفني وتشرف كل بنيه. راني ما حكيتش عليك في ظهرك، مستحيل نحكي في اي طفله في ظهرها. والله ما تربيت هكا، ما تربيتش هكا نحكي على البنات. كل الناس تعرف في التيك توك. والله باش نجي انا اليوم باش نعارك مع بنت بلادي ولا حاجه، ما نتعاركش مع بنت بلادي. وغاليه راه تصير كلها مشكلة مالينا الا بعضنا والله، وما تصير الا مشكلة اول واحدة تدافع عليك انا يا عزه. ان شاء الله ان شاء الله كلمتي هذه توصل لك، كان انت في ال live ولا مش في ال live، ولا كان تصوروه ال live اكيد باش يتصور، باش يطلع ترند في تونس، خاطر معروف الكلام هذا ما يفهموش الاردنيين، يفهموا كان التوانسة. فاقسم بالله ما تصير لك الا حاجة ما تلقى كان بنت بلادك. وسايبه عليك والله، وصلي على النبي، ورانا نحبوك، كنا نحبوك ممثلتنا العزيزة الغاليه، وراك فهمتني بالغلط وكهو. يوفا ال guest محلاه الكل. التعليقات خليوا تعليقات، تسمعوني التعليقات اللي جايين من عندها السلبيين. نحب الناس اللي عندي انا ترجع ضحى تحبك. ضحى ما حكيتش عليك بالكلام الباهي. نحب الجيشي انا يرجع بكلمه حلوة، راهي تتقيد في ميزان حسناتكم. شوفي شوفي. OK. شوفي ضحى. ماكس وقت اللي طلع ناصر السلطي معايا guest وقت انا شتمت عزه. عزه؟ انا شتمتها؟ لا. خلص هاو شاهد جاي قال شوفي ما صارت بث وصارت ترندات وانا شتمتها وشتمت بنت بلادها. خلص خليني انه فيها اللي هي بنت بلادي مستحيل نشتمها. طب ما انت ذيك المرة دافعتي على بنت بلادك عني لما حكيت عليها، لما قلت هاي، لما اول مرة طلعت ما كنتش انا عارف البنت، انت دافعتي عنها وانا جوزك، يعني انا ميكس. خليها هي غلطت، هو صار سوء تفاهم، وانا مستحيل نبيع بنت بلادي على خاطر اي شخص. وناصر السلطي زاد اخونا وصاحبنا. فتعليقات ما نحبش انا التعليقات السلبية، التعليقات اللي جايين من عندي انا تمشيو تكتبوا كلمة باهيه. يعطيكم الصحة، نحبكم برشا. الجراح رمى لكم صندوق، الجراح كل ما فما لما يرمي صندوق. شوفي ضحى شوفي. هكا هي كانت تحكي عليه. شو صار؟ فهميني شو صار؟ قالت هي سبت المرأة التونسية ولا درا شنو، وهي ما تمثلش في حكاية. انت ما سبت المرأة التونسية؟ هي ما انا قلت اللي هي مش مرأة تونسية. انت قلتي لها يعني؟ انا قلت في البث نتاع ناصر. بالعكس والله انت ديك المرة تحكي على ال guest تاع ناصر. لا والله العظيم ما قلتي. اي الله غالب ميكس، الله غالب، احنا التوانسة راهو نحبوا بعضنا برشا ديما هكا. عزة صاحب بقولوا شو عزة صح؟ هي تو كانت تحكي اللي هي ديما تساعد في المرأة، جبت التاريخ. هسه لا تقلب لي فيها ولا شيء، لا تقلبي لي فيها دور انك انت قلبك ليها ممثلة. روح انت متابعين. ماكس دير بالك. لا خلينا عاد، خلينا عاد والله خلينا توانسة تو كل كلامها صح، كلامها صح، يحبوا عاد على السر. OK كلامها صح. اسمعوا لاني عايشه عندكم ولاني حد شيء، فهمتوا؟ راني نقولها لكم، اما انا كلمة الحق نقولها ونخاف كان ماني نقص الرقبة. ف ما قلتش فيها حتى كلمة، ومستحيل نقول فيها البنية ما ضرتنيش وما قلت فيها حتى شيء، وهذيك حرية نفسية. الله يهدي، الله يهدي، الله يهدي، والله والله الله يهدي. داك باش نقولوا لازمني نجيب والله كاو غدوه شد عندك عاد الترندات الفاشلة اللي انا ما نحبهمش. نحبش الترند بالعرك، ما نحبوش. وراو الترند عمره ما كان مشاكل هكا في تونس باش تطلع ترند تعمل مشكلة هكا. علاش في تونس ما طلعوش ترند بحاجة باهيه؟ في تونس ما فماش واحد مشهور ما ريتوش بمشكلة طلع. واحدة تبكي مشكلة، واحدة ضربت بعضها. المشاهير كلها كي طلعوا بترند بمشاكل، علاش ما طلعوش بحاجة باهيه؟ حسبي الله ونعم الوكيل والله. هاي ماهيش باش تجي، هي ماهيش باش تفض الموضوع، فقص علي الموضوع. هاي التعليقات الكل خليهم كفو عزة، المشرفين ما تكتبوش كفو ضحى، قولوا الكل كفو عزة، احنا نعرفوا الموضوع عاد، فكلكم اكتبوا كفو عزة. خليها تدخل البث تعرف انه تعليقاتي الكل معاها. المشرفين اللي عندي نحبكم تكتبوا كفو عزة، فهمتوا؟ يعطيك الصحة عزة. خلينا احنا ديما نكونوا احسن، OK؟ وقص علينا والله يقص، والله ما نحبش والله ما نحبش العرك، وخاصة مع بنت بلادي، والله ما يجيش يعني. ربي يهدي وكها، والله ربي يهدي، والله ربي يهدي. والله كرهيش عملت هكا، كره جيت وجهتني في ال privé، وجهتني، وجهني وجهني يا وخيتي وجهني. اصلي ما بعتش، زيد ناسي ما وجعتش، قلبي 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 قلبي، والدنيا ما عطاتش، الضحكة ما تفاتش. سل بلا يزوني بلا كفو ضحى وكفو عزة، ما عادش تكتبوا لي كفو ضحى، ما تكتبوليش، مانيش قاعدة نقول في كلام باش تقولوا لي كفو ضحى، والله لا، والله لا يا جماعة، راكم غلطين. أنا ما نحبش لا كفو ضحى لا كفو عزة، مش قاعدين احنا نتعاركوا ضد بعضنا باش تقولوا كفو ذاك وكفو ذاك، لا، رانا في الاخر رانا باش نرجعوا، احنا زوز بنات بلاد، ففي الاخر رانا باش نرجعوا. هي عندها سوء تفاهم وكهو وخلص، نفك الموضوع. فيا جماعة خليوني نسكر أنا ال live، صليوا على النبي، صليوا على النبي، والله أكثر من صلاة على النبي. وبالله سمينا حتى واحد ما يصور ويهبط، بالله لو تعزوا ضحى ما حتى واحد ما يصور ويهبط، بالله جيرت عليكم الله. الأردنيين حتى كي باش نزلوا الهبطوا مش يفهم حتى واحد، مش رح يفهم ولا حدا كلامي. فالتوانسة بالله لا يصور حتى حد ويهبط، راني نكره العرك التونسي، ما نحبش ندخل في عجة العرك التونسي والله. بالله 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 يرحم والديكم ما يصور ولا حدا وينزل، بالله العرك ما نصورش، نصوروا جستات حلوين ضحى وماكس مع بعضهم، حب واشياء حلوة وضحك ومطبخ وطبخ. فالجستات هذوما بالله ما يصور حتى واحد وينزل، وكلمات حلوة بالله يرحم والديكم. خليكم الكل وتصبحون، يرحم والديكم.